السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته المشاهدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اش اخباركم؟ لاباس؟ كلشي بخير؟ صحيحة؟ لاباس؟ كلشي بخير؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. معكم قناة كريم الفيلالي من جديد. توحشناكم بزاف، هادي راه شهورة هادي باش تخلينا على هاد القناة هادي، وماشي تخلينا عليها غير شوية ديال المرض وشوية ديال هادي وصافي. والله العظيم لا توحشناكم المشاهدين ديالنا بزاف. ولكن انا اليوم المشاهدين المغاربة الحرار ديالنا وكاع الناس اللي كيحبونا ويبغيونا من داخل الوطن ولا خارج الوطن، انا ما كنتش كاع باغي نسجل انا هذا الفيديو، ولكن جاتني الحرقة على الوطن ديالنا وعلى البلاد ديالنا وعلى هذا الظلم اللي كنتعرضوا له من جهه، بمعنى الكلمه، بمعنى بجهة الجزائر، جهة حكومة الجزائر والشعب ديالها اللي كيسبونا. وكاينين شي ناس الله يهديهم اللي كبار وكيحسبوا راسهم دبلوماسيين، وهما ما عندهم لا دبلوماسية لا والو، حتى هما تيسبونا وكيسبوا بالخصوص القجع وكيسبوا المملكة. حنا بغينا اليوم ان شاء الله هذا الموضوع هذا جيت باش ندوي على حسب المقابلة ديال الجزائر وموريتانيا. واش نتوما الجزائر نتوما حقرتوا موريتانيا؟ قال لك راه العود اللي تحقروا يعميك. موريتانيا بقهم لاحظتوا وغلبوكم وهاجموكم وقصاوكم. ما تقبلاش بروح رياضيه، خصكم تقبلها بروح رياضيه. الا قلتو نتوما ها واحد السيد اللي تيقول لك لا مشاو لكم 5 ديال البيلانتيات، واش القجع اللي دار لكم 5 ديال البيلانتيات؟ واش القجع اللي كيتحكم في الكاف ولا في الفيفا؟ حتى حنا راه حنا ما عندنا مع الدول داكشي اللي قالت لنا الفيفا، اللي قانون اللي خرج كنطبقوه ما كنختلفوش عليه. ولكن نتوما ديما كتبغيو راسكم وحاضرين غير المروك، ما عمرنا سمعنا قلتو شي دولة من غير المروك. حنا بغينا نشوفو هاد المروك اشنو داير لكم، نعس لكم على شي ورث نعطيوه لكم باش تديوه في بلادكم وفي مصالح بلادكم وفي مشاكلكم. وقلنا في شحال من فيديو، انا راه جاية 6 شهور ولا 7 شهور باش وقفت هاد القناة هادي، ولكن راه ما عطانيش عقلي نسكت. دابا ملي ناض حتى الشعب كيعاير فينا وكيسب فينا، واحد كيقول لك الله يدير لك هذوك ولا يدير لمواتكم، ها هو عندنا في الفيديو هنايا. وبلا ما نقولوا ديك الكلمة اللي قالها، حنا ماشي قلال اللحية باش نقول لك الهضرة قدام الكاميرا ولا قدام المشاهدين، حيت نتوما قليل حياكم، حيت نتوما راه تتسمعوا غير كراغله موسخين. الا مشاو 5 د البيلانتيات سيروا شكيو للفيفا، سيروا عاقبوا الحكم اللي كيحكم. اما القجع راه دايا كاع مسوقكم، هو دايها هو في خدمته، وحنا دقوا السكات وانتم دقوا الغوات، وما كاينه فايده، ما كايناش الفايدة نهائيا. ديوها غير في الجوع اللي عندكم. حنا راه ما كنضحكوش عليكم، حنا والله ما كنضحكوا عليكم، حنا والله ما كيبقى فينا داك الشعب اللي مسكين اللي غادي يلحقو وبحال دايرين له الساكته والمسكوته في شي ماكله ما كيقدرش يدوي. الا نتوما قلتوا الشعب الجزائري رجاله وقلتوا رجاله ورجال، خرجوا دوي على حقكم اللي كيمشي لكم. وكتقولوا عمي تبون عمي تبون، حتى التسمية ديالو ما كنرضاوش نقولها حنا، حشومه كتقولها كاع، راه كيحوزنا الامر باش نقولوها. وانتم حاضين غير المروك المروك المروك. خارج هذا تيقول لك اسيدي 5 د البيلانتيات ولا دار وفعل ترك، الاخر تيقول لك راه غوا افريقيا كاملة بالحشيش. وديوها في راسكم شوية، ديوها في المشاكل ديالكم، ديوها في الجهة اللي ضاراكم. واش موريتانيا ما تربحش؟ نتوما بغيتو تربحوا، وهذيك الساعة سيدي داك الحارس ديال موريتانيا يخرج هو من الكور ويخليكم تسجلوا نتوما باش تربحوا نتوما. حيت نتوما في عينكم ونيتكم اللي دايرها لكم، نتوما ما عندكم لا اخلاق ولا انسانيه ولا دين تابعية نيشان، نتوما منافقين. الا بغيتو حتى الشعب بغا ينوض حتى حنا نوضو. انا والله العظيم هاد القناة كاع بغيت نتخلى عليها اقسم بالله، ولكن دابا والله ما نتخلى عليها. ها حنا ولا نتوما. يلا بسم الله، انا نزيد على خوتي اللي كاينين، وبارك عليكم خوتنا، الله يرضي عليهم، اللي في المواقع. حنا كاع القنوات ديالنا الرسميين ما عمرهم كيجبدوكم نهائيا. ديروا التحاليل وتصنتوا، يا عمركم سمعتوا شي deuxième ولا الاولى ولا الرابعة ولا الخامسة ولا شي حاجة جبداتكم من غير صحاب المواقع التواصل الاجتماعي اللي مقابلينكم ومخرجين لكم عقلكم. شي حنا والله تنسطيوكم، وحنا ما كنسبوكمش، حنا كنبقاو نضحكوا عليكم. على من هذا عندكم خاوي فيه كباله خامجه. اشنو هي الكباله؟ هذيك الدراية اللي كتقعد تجلس في الماء وكتخماج هكاك. عقلكم دايرين نتوما راكم مرض، خصكم شوية تداواو. واخا الشعب كيسب فينا حتى هو، الشعب الجزائري كيخرج كيسب فينا، ضربنا المروك وفعلوا لنا والشعوذه. وتمشي يا قلت تمشيو ترقيو نتوما المنتخب ديالكم، ها ولا نتوما مولفين بالشعوذه. اضرب لك شي ركبه، عندك شي تقنيات في اللعب، ها بحال كره ديال كره رياضيه، عول على تغلب ولا تغلب. يا غلبتي راه كتفرح، ولا ما غلبتيش كتهزها بروح رياضيه. الدنيا فيها الربح وفيها الكسور، فيها الربح وفيها الخطيه. الدنيا هكا دايرة الدنيا، مرة رابح انت، مرة رابح انا، والو. هادشي اللي كاين، اللي صعدوا لحد راه كيربح. نتوما ما كتقبلوهاش، بغيتو نتوما بغيتو قوة ضاربه. ولا قوة ضاربه، بينوا لنا باش قوة ضاربه. قوة ضاربه بداك راه باقي حشومه نبقاو نبين لكم الاحياء الشعبية ديالكم كيفاش دايرة في الجزائر. ها تيقول لك حنا حسن، بلادنا احسن، وكتعايروا في كوت ديفوار، بلادنا احسن من بلادكم وكتعايروا فيهم. ها ماشي حشومه؟ الانسان كيمشي واحد البلاد باش كيعطي صوره عليها زوينه، باش كيشكروه الناس، باش تمشيو. واش نتوما غادي دابا تلعبوا الكره، تتفرجوا في الكره، ولا غادي تجبدوا العيب ديال الناس؟ ها وديوها في العيب ديال ولا العيب ديالكم اللي فيكم بعدا نتوما. ها وباش ما نطولش هذا الفيديو، غنعطيكم ان شاء الله واحد اللقطة تشوفوها ديال هاد السيد اللي كيحلف فمو، تيتسمى كبير، وقال انا عسكري. كنت عسكري، كنت عسكري على راسك. الا كنتي في الجيش، كنتي في الجيش على راسك، ما كنتش كتدافع علينا، دافع على بلادك. ولا نتوما قلتو رجاله كاملين، ها حيدوا هاد كابران اللي راه مسيطرين عليكم، واكل لكم الثروة ديال الجزائر. ها هادشي اللي غادي ديروا. ودابا نعطيكم واحد اللقطة انا تسمعوا، انا نوريكم غير الصوت كاع وتسمعوا واحد اللقطه. هذا كيحلف مو كشكشو خارجين بحال مخرج قريتو بحال الجمل، خصو يشرب قلة ديال الماء، وحتى الماء ما عندكمش. المروك يبقى نقطة سوداء بالنسبة لي. السؤال الذي يطرح في هذه اللحظات: هل الإخفاق هو إخفاق جمال بالماضي أم الإخفاق هو إخفاق جماعي؟ هل الإخفاق هو إخفاق تداول أربع رؤساء الاتحاديات لكرة القدم في عهدة جمال بالماضي؟ هل الإخفاق هو إخفاق ثلاث أو أربع مديريات فنية تعاقبت في عهدة جمال بالماضي؟ هل الإخفاق هو إخفاق الطاقم الفني الذي لا يوجد فيه اسم معروف على الساحة الكروية، سواء كانت إفريقية، جزائرية، محلية، دولية أو عالمية أو حتى عربية؟ هل الإخفاق هو في الصحافة الرياضية أو في الانتهازيين الذين عكروا التوتر بين الناخب من جمال بالماضي بمثابة الإنسان الذي لا يخطئ؟ أم الإخفاق هو إخفاق الحاقودين والحاسدين والباغضين لنجاح جمال بالماضي، خصوصا بعد تتويجه بالنجمة الثانية في تاريخ كرة القدم الجزائرية؟ هل الإخفاق هو إخفاق جماعة هي التي جعلت جمال بالماضي الآمر والناهي، وهو الأكبر من الاتحادية وأكبر من مديرية فنية وأكبر من منظومة كروية وأكبر من الكل في اتخاذ القرارات؟ أم الإخفاق هو إخفاق للناخب أم الإخفاق هو إخفاق جماعي نتحمل المسؤولية نحن كإعلام وأنتم كجمهور وأنتم كمسؤولين لهذه النكسات المتتالية للمنتخب الوطني؟ لن نجرح في الشخص مهما كان، لن ننسى إنجازات الرجل الذي جعل من المنتخب الوطني بمثابة منتخب. دابا هاد الناس هاد الله يهديهم، ما تسرطاش عليهم، ما تسرطاش ليهم. علاش يتقصاو؟ تقصاو في كاس العالم وتقصاو في كاس الامم افريقيا، كاس الامم افريقيا، وما رضاوش. قال لك اسيدي، قالت لهم صوفيا بلامان بقرا الحلوبه، قالت لهم الموريتانيين. كتاكلوا في الغلة وتسبوا في الملة. جيتو حتى للجزائر وتعلمتوا تلعبوا الكره. لا، هي الجزائر اللي كتعرف تلعب الكره. الا ديتو الكاس ديال افريقيا جوج مرات بصحتكم وراحتكم. هاد المرة الحظ ما ساعدكمش، مرة اخرى غيديه شي واحد اخر، الله اعلم شكون اللي غيديه، واش حنا واش مصر واش الكوت ديفوار السينيغال، الله تعالى اعلم. حنا بعدا ما عمرنا كنكبروا روسنا، الحمد لله. الا جا مرحبا به، الا مشى اللي بحال الله ينفعوا به. ولكن نتوما كتبغيو راسكم، كتقولوا نتوما قوة ضاربه ونتوما هادي ونتوما. بلا ما نطول الفيديو، راه الفيديو جربت نشوف ان شاء الله باش نشوف القناة واش باقي خدامه ولا لا. حتى الفيديو قادم ان شاء الله غادي يكون الطرح سخون. دابا اليوم حنايا سينا والمشاهدين ان شاء الله راه من هنا لقدام كان غير القرطاس مع هاد الناس، ما كان غير الله يعطيك صحتك. على من؟ على هذا، على هذا، على هذا، على هذا، وعلى هذا، على هذا، على ما كنموتو حنايا على التراب. هذا هو علاش كنموتو حنايا، والله تنتقاتلو عليه وعلى الصحراء المغربية. الصحراء في مغربها والمغرب في صحرائه، وعاش الملك. وحنا الحمد لله ما كنقول عاش كنبوسو اليد الا عرفوا علاش كنبوسوها. واللي يبغي يطرطق يطرطق، واللي يبغي يتفرقع يتفرقع. حنا ما كنعطيو مؤامرات، ما كنعطيوهاش، الحمد لله ربي مطلع علينا وما خايفين من حتى شي واحد، ودينا في سوق روسنا ودينا في خدمتنا. والدق والسكات، الدق تم، قالها حجيب الله يرحمه عليها هو حي. الدق تم، الدق تم، الدق تم. راه ما جاتش باش نطلقكم، بلاتي بلاتي نطلقها لكم شوية لقيت انا، بلاتي بلاتي نطلقها. والجنوب تحرر واش باقي خرا الميمة. ايوا المشاهدين راه هو حاجب قال لكم راه دقتم. حنا ها بشوية دابا راه هذا اللي ديال الاول راه شي 6 شهور، اسمحوا لي المشاهدين، شي 6 شهور ولا اكثر ولا 7 شهور تقريبا انا حابس القناة. راني باقي شوية ماشي هو هذاك. المهم هذا الفيديو ان شاء الله غنسيي ان شاء الله نشوف القناة واش باقي خدامه ان شاء الله. وان شاء الله ما كنمهل لك قدامي، الله يعطيك صحتك. غير دقت مع هادو. دابا حنا انا ما غادي نقابلي لهادو، حيت من بعد نشتغل الفيديو قادم ان شاء الله ونقول لكم علاش هادو راه ما يصلح لهمش ديك خاوه خاوه ولا التخربيق. ها يكون شوية واحد المواطن راه تلقى واحد اللقطة قال لك انا المروك عندي نقطة سوداء، يجعلها كلها ان شاء الله في قلبه، يجعل قلبه يكون سود ان شاء الله ينتقم من القيامة. راه هما واحدهم كيحسدونا والله كيعطينا، الحمد لله والشكر لله. والسلام عليكم ورحمة الله. وما تنساوش ان شاء الله هاد القناة ان شاء الله راني غادي ان شاء الله، واخا نعسات هادشي اللي بقات ناعسه 6 ولا 7 شهور، غادي ان شاء الله نخلفوها ان شاء الله. ان شاء الله ما كاين الا مع المزيد ان شاء الله. يلا السلام عليكم المشاهدين، احبكم في الله تبارك وتعالى. انا بلا ما نقول لكم ديروا like ولا شي حاجة، انا على هذا ديروا ال like ولا كاع ولا شغلكم هذاك اللي بغيتو نتوما كي حبيتو. السلام عليكم ورحمة الله، يحبكم في الله تبارك وتعالى.